ما خلاو ما قالوا عليا وخليت. ها انتينا ماشي مغربيه، ها انتينا ما شنو، انتينا كذا مع هذا مع هذا، انتينا لا حسن، انتينا ما شنو. وخليت بنادم يقول لي بغا، حيت هو من نهار الاول فهم وعرفني انا، فهمتي، عطيت ديك الثقة راسي، هو تا هو تعامل معايا كما عملت انا راسي. ومن نهار الاول تعامل معايا مزيان، من نهار الاول ما خسر الهضرة، ما تعامل معايا شي طريقه مع شنو، ما ديك التخربيق ديال تعنب ما والو، ما عمرو عمل معايا شي حاجة خايبة. على داكشي انا ماشي الحساب ديال لا حاسه، non، est-ce que معايا يعمل الانسان معايا مزيان، واش غنعمل معاه اقل؟ صراحة انا ما بغياش خصني الهضرة وما بغياش ديك لا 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 non، ما بغياش، كل واحد وطريقه ديالو. صافي صافي بانا انا بعدو مني، انا عطيني باتساع، انا ما باغية، انا مفرحانه عندي 200 300 4000 400 الف، mais يكونوا 1000 يكون عندي 10، انا فرحانة، انا ما باغياش، انا نقدر نعمل بحال بنادم كيعمل لي بوط، انا ما باغياش، انا فرحانة باللي عندي. علاش؟ حيت عارفه داكشي نقي، داكشي naturel، نوكير ما خصنيش، وكل واحد يعمل كيما بغا. والله ما قلت شي واحد علاش انت وعلاش هذا، انا باغية هيدا يا سيدي، صافي فرحانة براسي.